غنعطيكم احسن ثلاثة التمارين اللي كيقيسوا جميع الزوايا ديال عضلات الظهر، اللي منها عضلة ال lats، عضلة ال trapèze الخلفية، وعضله منتصف الظهر. يعني بهاد ثلاثة التمارين تقدر تختم عضلة الظهر. فملي كنكون كنتريني خاصني نعرف اي تمرين من زاوية عضلية كيقيس باش ما نطيحش في التكرار، لان بهذا التكرار هو اللي ما كيخلينيش نديفلوبي العضلة ديالي. عندنا اول تمرين اللي هو تمرين السحب بال barre. بالنسبة لهذا التمرين كيقيس لنا عضلة الظهر الوسطى، وايضا كيقيس لنا ال trapèze الخلفي. بالنسبة للاداء الصحيح، نحاول نثني شوية الركبة ديالي باش الضغط كامل ما ينزلش على اسفل الظهر. ايضا فيكسي ظهري 45 درجه ونخلي اليد ديالي اللي تطلع الوزن. ثاني تمرين اللي هو ال lat pull down. هذا التمرين هذا كلاسيكي، كيخدم لنا ال lats، من اهم التمارين في عضلة الظهر. بالنسبة للاداء الصحيح، ما نبقاش نتارجح بالظهر ديالي، نحاول نفيكسي شوية ونرجع واحد شوية اللور باش الوزن ديالي نجبدو مزيان حتى لاعلى الصدر ونولي نطلع الوزن ديالي. التمرين الثالث اللي هو ال cable row. هذا عندي احسن تمرين وديما كنخدمو، كيخدم على الوسط ديال الظهر وايضا كيخدم على السمك العضلي لعضله الظهر. بالنسبة للاداء الصحيح، ما نحاولش نرجع ظهري للور بزاف، نحاول نفيكسي شوية الظهر ونهبط مع الوزن واحد شوية باش نستريتشي العضلة ديال الظهر ونولي نطلع. وفي الاخير غادي تبقى لنا عضلة اسفل الظهر، نقدروا نخدموها بتمرين ال deadlift.